السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لاحظتم الدعاء في سورة الفاتحة؟ الدعاء في سورة الفاتحة اللي هي أعظم سورة في القرآن، بوصف النبي صلى الله عليه وسلم وإقراره بأنها أعظم سورة في كتاب الله عز وجل، سورة الفاتحة. هذه السورة أهم ما يميز الدعاء فيها إنه دعاء جماعي مش دعاء فردي. خد بالك من الموضوع ده قوي، لأنه الدعاء الجماعي في ميزة مش موجودة، مزايا مش ميزة واحدة مش موجودة في الدعاء الفردي، وهي إن ربنا سبحانه وتعالى إذا ما استجابلكش لأنه غضبان من ذنب عملته، أو ربنا مش راضي عن حاجة عملتها، هيكرمك علشان واحد أنت دعيت له وبيأمن على نفس الدعاء اللي أنت دعيته. علشان كده في الفاتحة بنقول اهدنا الصراط المستقيم، ما قلتش اهدني الصراط المستقيم، علشان ربنا سبحانه وتعالى يمكن يكرمك بدعاء واحد تاني، واحد دعا دعوة وكان له خاطر مع الله سبحانه وتعالى، يقوم ربنا سبحانه وتعالى ولله المثل الأعلى، المولى سبحانه وتعالى بكرمه ولطفه ورحمته يكرمك من أجل هذا الشخص الآخر، ويقبل دعائك ويقبل رجائك ويغفر ذنبك ويستر عيبك من أجل الدعاء الجماعي. الدعاء الجماعي فائدته أن كل من أمن على دعائك شاركك الأجر والابتهال إلى الله سبحانه وتعالى. تعالوا معانا نشوف احنا محتاجين الدعاء الجماعي دوت النهاردة قد ايه. اعتقد ان بلدنا وامتنا محتاجة ان احنا كلنا ندعي لبعضينا، كلنا ندعي الدعاء الجماعي اللي هنبتهل فيه الى الله ونتوجه فيه الى الله سبحانه وتعالى جل وعلا. تعالوا لهذا الدعاء وبعدين نشرح ونحلل ونشوف فائدة الدعاء الجماعي الذي نسأل الله ان يكون مقبولا بإذن الله. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله، لا إله إلا أنت. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها قابليها، وأتمها علينا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وتقبل منا، وأدخلنا الجنة ونجنا من النار، وأصلح لنا شأننا كله. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم امين يا رب العالمين. اللهم رحمتك ارجو فلا تكلني الى نفسي طرفة عين واصلح لي شأني كله، لا اله الا انت. يا اخي دعاء كامل وشامل. الاول الواحد يصلح العلاقة ما بينهما وبين الله سبحانه وتعالى، ثم يشرع في الدعاء الجماعي اللي كان عودنا عليه المصطفى صلى الله عليه وسلم. هذا الدعاء فيه من جوامع الكلم ما لا يخفى على احد. اسمع معايا الدعاء اللي ربنا سبحانه وتعالى أجراه على لسان النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح لي شأني كله وأصلح لي شأني كله. عارف لما ربنا يصلح لك شأنك كله تنتفي عنك روح الأنانية وتغرز في قلبك روح الجماعة. لذلك الدعاء الجمعي بقى يتحول إلى دعاء ينفع الأمة وينفع المجتمع. يا جماعة أفضل دعاء اللي تنفع به الناس وتنفع به الأمة. ربنا سبحانه وتعالى جل وعلا له ملائكة اسمهم الملائكة الطوافين. معرفش سمعت عنهم ولا لا. الملائكة الطوافين دي ملائكة بتطوف في الأزقة والنجوع والحواري والشوارع والكفور.
الملائكة دي بتكون ماشية في الحواري والشوارع كده، لنا ولا انت بتشوفهم، انما الحديث اخبرنا عنهم. ان لله ملائكة طوافين يطوفون في الطرقات يلتمسون اهل الذكر. يمشوا بقى في الطرقات، لقونا كده زي احنا قاعدين كده بنسمع ذكر، بنشوف حلقة يعني فيها علم، او بنحضر مجلس فيه علم، او انت واولادك قاعدين مجمعين بعض وبتراجعوا القرآن الكريم مع بعض، او بتذكروا الله سبحانه وتعالى، او بتستغفروا الله سبحانه وتعالى. فإذا وجدوهم حفوهم بأجنحتهم. الملائكة الطوافين دول يروحوا داخلين على الناس اللي قاعدين في مجلس الذكر، يحفوهم بإيه؟ بأجنحتهم. فإذا فرغوا من مجلسهم يصعدون بأعمالهم إلى الله. ربنا يقول لهم كيف وجدتم عبادي؟ الملائكة تقول له وجدناهم يسبحونك ويحمدونك ويكبرونك. يقول لهم وكيف تركتم عبادي؟ قالوا تركناهم يعبدونك ويسبحونك ويحمدونك ويكبرونك. قال ماذا يريدون؟ قالوا يريدون جنتك. ربنا يقول لهم هل رأوها؟ هم شافوا الجنة اللي هم طالبينها؟ الملائكة تقول له لا، لم يرونها. فربنا يقول للملائكة وماذا لو رأوها؟ أمال لو شافوها كانوا عملوا إيه؟ الملائكة تقول لله سبحانه وتعالى يكونون أشد لها طلبا. فيقول الله لملائكته يا ملائكتي إني أشهدكم أني قد وهبتها لهم. ثم يسأل عباد ثم يسأل ملائكته مما يتعوذون؟ قالوا يتعوذون من نارك. فيقول الله لملائكته وهل رأوها؟ فتقول الملائكة لا، لم يرونها. فيقول الله لملائكته وماذا لو رأوها؟ أمال لو شافوا النار وحرها وحميمها وصهدها وعذابها ومقامعها وسرادقتها وسلاسلها كانوا عملوا إيه؟ الملائكة تقول لله سبحانه وتعالى يكونون أشد منها هربا وأشد منها خوفا وأشد لها فرقا، يعني كانوا يخافوا ويترعبوا منها. فيقول الله لملائكته يا ملائكتي إني أشهدكم أني قد أنجيتهم منها. ثم يقول لهم من يعبدون؟ قالوا سبحانك يعبدونك ويحمدونك ويكبرونك. فيقول الله لملائكته وهو أعلم بعباده وهو أعلم بخلقه وهل رأوني؟ فتقول الملائكة سبحانك لا تدركك الأبصار وأنت تدرك الأبصار وأنت اللطيف الخبير. فيقول الله لملائكته وماذا لو رأوني؟ أمال لو شافوني هيعملوا إيه؟ تقول الملائكة يكونون أشد لك تسبيحا وأشد لك حمدا وأشد لك تكبيرا. فيقول الله لملائكته يا ملائكتي إني أشهدكم أني قد أنجيتهم من ناري ووهبتهم جنتي وسأظلهم يوم القيامة بظلي يوم لا ظل إلا ظلي وسأمتعهم يوم القيامة بالنظر إلى نور وجهي. هذا كله في مجلس علم، لأنه هذا المجلس كان فيه ذكر لكن حدثت مشكلة. اسمعوا بقى المشكلة إيه؟ ملك من الملائكة قال لله يا رب إن فيهم فلانا ليس منهم، يعني واحد مش منهم دخل كده في وسطهم، كان جاي يشتري حاجة، كان جاي ينده لواحد، اتكسف وقعد في الجلسة. فقال الله هو منهم ياخد نفس الأجر. هم القوم لا يشقى جليسهم، هم القوم لا يشقى جليسهم، يعني خد الأجر بمجرد وجوده في هذا المكان، بمجرد وجوده في هذا الموضع، بمجرد اشتراكه في هذا الفضل العظيم الذي أراده الله سبحانه وتعالى جل وعلا. شفت بقى فايدة الدعاء الجماعي؟ ان انت ممكن تكون غير مجاب الدعاء، ربنا يجيب دعائك إكراما لدعائك لغيرك. اسمع الدعاء مرة تانية اللي احنا سمعناه. فالدعاء يقول لك ايه؟ اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. بالله عليك في حد يحلم انه الكلام ده يحصل في مجتمع الا لو كان المجتمع ده اعظم مجتمع وارقى مجتمع؟ حد بيحلم بحاجه غير كده؟ ان ربنا يالف بيننا ويصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. انا عاوز اقول لحضرتك حاجه مهمه جدا. التاليف بين القلوب ده طلع مساله كبيره جدا جدا، او مساله مش بالبساطه اللي انت متخيلها. لدرجه ايه؟ لدرجه ان سيدنا رسول الله نفسه صلى الله عليه وسلم ربنا بيقول له وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم. يبقى اللي بيألف مين؟ اللي بيألف هو رب العالمين سبحانه وتعالى جل وعلا. أعتقد أن أمتنا محتاجة لهذا الدعاء دلوقت أكتر من أي حد فات. تعالوا نأمن وندعي يا رب تكون ساعة إجابة ونكون مخلصين فيها في الدعاء. اللهم أمين اللهم أمين اللهم أمين. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. اللهم ألف بين قلوبنا
وأصلح ذات بيننا ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها قابليها وأتمها علينا اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وتقبل منا وأدخلنا الجنة ونجنا من النار وأصلح لنا شأننا كله وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.